مزين يمك ويقول ذولا محلاتي، انت عريضة بن عريضة، وامك عريضة، وعير بمذهبك وعير بشرفك وعير بامك ايدن. راح اطلع صورك وصور اهلك. انت برطلاوي خايس نقس ابن نقس، عير بامك ايدن. دز صور ايدن. شباب تفضل، هذا النعال بامك بامك. اذا اجى صفاي زين يمك وتقول هاي محلاتي مال حلاقه، انت ذاك اليوم كنت بربيل وعفتك، رحت تخطب بنيه وتفلت عليك ولا قالت لك يلا ولي عيرك ايش قدوته. الف عير بامك ايدن، وعير بامك بكر، وعير بامك صفاء، وشكو واحد يوازيه على اساس يقول له انا بمشيغن وراح اجيه وهو قاعد بكرفان، درجعه بكل سمه وحدي ما خابر احد. والله انت خابرت حجي بهيل ابن ام الف عير، الف عير بامك حجي بهيل، عير باخيتك وبنسوان اخيتك وبعير باخوتك وبعير بالبياع اللي لفوا اخوتك، شارع البياع اللي عندهم محلات مال النعالات، النعالات راح تنزل على امك القحبه وعلى رحمها وعلى كسها، الا اضرب كسها بهاي النعالات. غسيل اموات نور المالكي اللي انت تتمجد بيه، انيك لامك ونور المالكي. انا مو حصتي ذولا بعيدين. كل واحد يصير ملقلق الكحلان الزعيلان، خرب نيتشل امهاتكم اذا ما شقت طيازة ام اتفل بكس طيزها لامهاتكم. زين لا لا؟ زين لا لا؟ وباكر راح اقعد اشرب شاي وافتح كاميرا ببيت شخص مصمم، بس مفاجأة راح اسويها، راح اجيب وياي ناس نشرب شاي. خوش وين الكنيس؟ بلا طفع الكيل مناويش لواقة ملطلطين. عير بنسوانكم، شنو نسوانكم تحبهم؟ اذا نسوانكم تحبهم عادي نسكت، اذا انتم رياجيل على عالم لك لك، اذا صرح انا منو تختفي من ميشيغان، تطفر، واللي طفروا انا طفرتهم من ميشيغان. اذا انا قليل شر، انا مرات اتندم، مرات كذا، انا متعدي، بس من اشوفك ملطلط وخايس ابد ما احبك، ابد ما احبك. هسه انا هسه اذا اطلع اطبلك، اطبلك. انا صرحت انا منين؟ بالخاص. وشك واحد يدخل لي ويطلع من الكرفان على اساس هو صديقي، على اساس ده يخوفني. شو يخوفني؟ ترى اشخط ايدي هسه 5 شخطات، لا موس لا. ايش تحجون انتم؟ ايش تتخبلون؟ اذا انتم ملططين ومخانيث تخافون، ترى انا مو ملطلط، مو طلعوا صوركم وعراضكم ما حد ما يقدر يصل. ترى اطلع لك صورة امي واختي، ونيك اخت شكو واحد يتعدى على عراقيين وعراقيات ويطلع صورها، انيك امه واخته خلي يطلعوا. هي هاي المراجل يعني يطلعون صور واحد دعم وسوى وكذا، كلهم غداره خوات على مو ال social media. هيبة الخرية، فقراء طلعون صور عالم ملطلط علاس وحاقد على المسيحيين مثل صفاء، حاقد على السنة، حاقد هذا كحيلان خربان. ليش ما يقدر يسكت؟ كحيلان سب، هو ما يقول انا شيعي، سب ام شخص شيعي وهي استوى بعدها ما ميته. انت هاي انت اعمى لو الله يعمي ولدك، الله يعمي مرتك، يا رب يا رب بشرفي، والله ما اتمنى لك هالشر هذا، بس ما دام انت تغطي على سالفة وتحكي بسالفة فانت يا ريت تصير اعمى اعمى اعمى. ما دام تسوي تاخذ على اساس قشمريك بهاي المسائل، كفن ومكفن وسد بابل وغيرك، تغطينا على هاي المسائل وما تعرض مسائل، فانت منافق. وتطلع بامك ان شاء الله. لك هو منك وبك دزول يا اخي، استغفر الله. ما للاسف للاسف. تغض البصر على مسألة ومسألة تفتح عيونك. شقد نقص، شقد نقص، شقد نقص اللي ببالي. مع الأسف، مع الأسف ذولا ايش ناس. انت لوقي ملطلط، والله ما احترمك لو تنخلق من جدة وجديد. العراق الشريف اللي يحكي بكلمة لا يصير ملطط. شوف ايش قد العالم غدرت واذت على اساس وضاح حايط نصيص وكرفان وما عنده احد. اي ما عنده احد والله، لان انا معزول عن الدنيا ولا اجاوب احد ولا اخابر احد. هي اروح ما بعد تروح بعد من ورا ال social media ويصير بوله بشط. والله اسويك بوله بشط. اي واحد يريد يحاربني ويحارب جماعه ويحارب عراقيين انا اوقف وياك، بس لا تصير ملطلط ويتسبع لي وفلان وفلان، نعرف فلان وبيت خريان وبيت زربان. عيري عيري ما بعيري ما اشتريكم. انتو فلوسكم وبيوتكم وملطلطين، عالم ما تحترمكم بعد. مدكم وضع الغريب بطيبته وقلبه وهاي دا تحاربوه. ما يعني ما كرهت غير ذول كم واحد ملطلط بمشيغن يقول له الصفا اني يمي وصفاي همبل اكتلك. دقوا ما قبل العير هاي التمثيليه اللي شوفت لنا اياها. دخل قحبه مدافع عن الدين عن علي، يحكي بعلي علي علي. روح سكت عائلتك، سكت ناسك. حاربتوه الوضاح صار عنده دعم، وانت الاخت اللي تنيش قصي. والله لعن الحرب الكل اني ضدها، الكل ضدها. انت قصي هسه دا حكي بمعنى صعدتك اني ويا ملاح، انت وين تعرف الملاح؟ لعبتك جولة، شفت ما اجاك دعم، قلت لك انا عوضك وعوضتك. دخلك كذا داعم كذا داعم من داعمين اللي يحبوني، وقمت تحكي باسمهم، وينك فلان وينك حيدر. اكو ناس ما تحبك. هسه دا اسوي جولة اللي انا الجولة مسويها ولبستها. ابو العيورة دا تصالح نفسك وانت يعني مخبلهم العالم. ما خال دولة انت مسافة. ما اعرف والله، ما اعرف اصير ملقق ولا اعرف اسكت عن الحق. شكو واحد ملطلط ملقلق ما اعرف يا اخي. انام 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 واقعد افكر بيه افكر بيه، ويعرف اللي خابرته واللي دزيت له الرساله. ما اقدر، صاحي وسكران ما اقدر يا اخي، ما اقدر اعوفكم. لان انت دمرت البلد بالنفاق وعلى اساس بفلوس وعلى اساس كذا. انا ما اعوفكم، مو مسألة دعم. هسه انا المفروض دا العب جولات ودا الشاقة والعب واغلب. هذا اللطلطة والنفاق دا تشوف بعينك الغلط وتجي على قسطني عينك قوية الا بقصة عينك بهاي اصابعي بهالمحبس، واجيك وراح اجيك، راح اخليك تفرفر بذنك، راح اطب لك اسوي لك هالشكل من ورا. انت وقاعد ما تعرف شلون تجيك الراجيات. بالله خرب روحه لامي اذا ما انا اضربك راجيين ثلاثه منو من كان. زين، وهذا تهديد وسجل عليه. خاف عبالك ترى انا رحت للفندق بمسألة كان عندي شغلة لا مهزوم من احد، واي واحد يطلبني هسه من صدق اني اخته، من صدق اطلع له. من صدق اطلع له، من صدق يا قاتل يا مقتول. زين، اذا ما تتوقفون عن نفاقكم ودجلكم وكذبكم، وانت يا كيفن راح تشوفني ترجع من شغلك، من اوبرك، من ما اعرف شنو، تلقاني قاعد بال hall. اذا اني ما قاعد بال hall واخلي اهلك يعتذرون، انا كل شيء ما اعرف. بالسلم، مو بالشرطة ولا بالقانون. زين ولا لا؟ لانه ما استحيت تطلع صورة قرايبك وتدزها الصفاء الارعن. ما استحيت على نفسك؟ خوما دا ارتكب عليك. انا ما ادور هاي السوالف، الارتكابات وهاي المسائل. انا من اغلط اعتذر، بس من انت تغلط ما رحمك، لا رحمك بهذا ال social media ولا بالتليفون. زين، وتطلع مني وبيه ونقص الاقربون اولى بالمعروف. اي بطل بمشيغن، اي بطل هو يحس بنفسه بطل، يطلبني باكر، خلي يطلبني، خلي يفتح بث يقول لي تعال، خرب روحه لامي اذا ما اروح له، خلص انتهيت. اني اريد ارتاح من هذا البرنامج، من هاي السوالف. اي بطل ابطال 18 راين 15 وين ما تريد. خوف هو ما اعرف كذب، ما يقول لك كاميرات كذب، الكاميرات ما تشتغل، كسرت نزوزه. اي بطل واروح له ماكو سلام عليكم وهلو، قبل هو وحظه مال يصير ملطلط لوقي وما اعرف شنو، وبدون ما واي واحد يجي وياي على اساس ذاك اليوم قاسم طبوره 18 سياره طبقت ما طلعناهم بالبث. اللي يجي خرب الله لا يرحمه، اللي يجي اروح وحدي، اروح وحدي اشققها لخواتكم، واحد اشوفكم شلون بطل واقدر اتعارك وسلاح ارميكم وعيرب امهاتكم وام صفا كراده ليلى القحبه، تدافعون على واحد ابن قحبه شقق اعراض العالم. لا انتوا اعراضكم سقط ولازم لازمه عليكم انتوا وكحيلان وغيرهم. هسه كحيلان صار شبه شخصية ابن القحبة، بس هو من وراء هذا صفاء وقصيها وهذا علي هادي وعباسه وذول الاقزام. سواق وما سواق، هاي رجع بقسمك اذا تصعد كمصمم كدعم تحكي وضح سواق، صفاء سواق، سويت عالم عيب قسمك والام اللي سواك واللي ام اللي سواني، واني واحد ناقص القعبه واني شخت اللي سواني، يا سواني يا اخي القعبه لوقي ملطلط طيز مزلقته، طيز مزلقته وعلى السعف علقته. هاي ماي مال السرسري ماكو. انت التهي بعائلتك نقص، التهي بجهالك اخو بلعت العير، خاف على نفسك. وانت الاخ ابو صالح جراندايزر دزيت لك رسالة، هذا ديسب عالم، هذا ابو صالح ترى دزه للقلة، والله دزه للقلة، ترى والله ما تعرفون وضاح وما تعرفون اتصالاتي وكذا وكذا، بس لحد الان خو ما نريد نأذي العالم. إذا أكو رجال بالرجال إذا يريد يواعدني أنا شخصيا يكه بيكه، اجي مكان ما بي كاميرا. اذا تريد يجيب وياه شخصيات، هاي دابا شخصيات من بيت فلان وخريان وزربان، هم يتفلون عليك نفسهم اللي جايب. هذا مو وضاح ما عنده فصل وأصل، وهاي وصفته بهالشكل. ده اشوفك وضاح منه وابن منه ملطلطين لواقع طيازة صفاء ما اعرف شنو. اذا مرتك تحب صفاء انا شعلي ابو العيور، تريد تثبت لمرتك رجال براسي اطلع لك كاندي. والله كاندي هي عندها كس اتباع وصلك كاندي البزونة حياتي كاندي بالله عير تبيعهم لمراجل مثل ما صفاء دا تقلدون على اساس صفاء طالع يقول له العباس، يقول له نص ساعة وانا منتظرك برا، كتل البرد. هي السويد خرب شرفك، خرب نيتشل امك على الكذبة. خاف بالعراق عبالهم عمل بالعراق السويد 6 ساعات سياقة. السويد يقول له عباس، عباس بالسويد هو على اساس بهولندا، يقول له نص ساعة منتظرك، هي 6 ساعات سياقة و3 ساعة، ساعة ونص يمكن طيارة. شلون نص ساعة؟ خواتي القحبة عير بايدن. عوف صفاء مع احترامات الصفاء وعباس ذولا عادي، عير بايدن وبرطلة اذا ما تتفل عليك برطلة لاخت التنيش تظلون نكسين انتو بايعين الدنيا كلها برطلة. سمعوا هذا ايدن برطلة حلاق وبن قحبه، ذاك اليوم كان باربيل دا يخطب وحده ريحته وسخه ها وما قبلته وكرش، هذا طلع دا يركض. هو هذا ايدن حلاق وذب الموبايل يقول له انيك امك، الف عير بامك ايدن الحلاق وصورك واهلك. باكر انا اول مره ما اقول لهم المصممين، ما اقول لهم نشروا صور فلانه وعلانه، بس الا امك اطلعها، امك القحبه. اشوف برطله واشوف هولندا شلون راح يتقبلوك. ابن القحبه يجي بمحلك منايش امك، نايش امك. هذا صفالك انا يا صفاله اشوفه انيشه، انيشه هو وبكر. انت شو وقت تبقى طيز؟ الف عير بامك ايدن، عير بامك ايدن انت وطالب هولندا، عير بامك طالب هولندا. خرب شرفك وعرضك. طلع لكم الشبح الدب الكبير البطل محمد بنيه. اذا ما عندك تشكم يشر بس اصبروا له خليه يستقر. خبلكم خلاكم تطلعون بالشوارع، خلاك تتخبل يا صفاء. النقص ابن النقص، انت مو سويتني بس انت طعنت بي اذيتني يا سويتني ابن القحبه. انا تقول لي الحجيه والحجيه، انا عبالي امك حجيه، عير بالحجيه، الف عير بكسها لامها الحجيه. مو اقول لك امهات وما امهات اللي تغلط على الامهات، عير بكسها للحجيه وعير بمذهبك وعير بشرفك. انت تدافع عن حسين يا حسين اخو بلات العير. وين اكو واحد شيعي يقبل انت تكون شيعي او خب اختلت نيج؟ ليش امك شيعية؟ هي امك على اساس شيعية. هيفاء وهبي المنتسبين. بس انا انت مو حصتي، حصتي ايدن، حصتي اللي بمشيغن. اكو واحد هسه رجال هسه صعد، خلي خابرني، رقمي 248-747-2845. خابرني وقول لي انا من طرف صفاء. ويا ريت لو تطلع لي فلان شي وعلان شي، الله هسه اطلع لك وحتى يعني انهيك تنتهي السالفه. ملطلطين منبوذين هيفاء وهبي المنتسبين. كحيلات ابو قدله يسب عالم يسب نريد لامك وروح لامي اجيك تونس. اطلع بكر اذا جماعه مشي قوم اختلف نيش. هذا هو برطلاوي بن قحبه. واحد برطلاوي ايدن ابن القحبة ايدن، الف عير بامك ايدن السمين، طيز ما عندك وعيرك يا القدوته، وعلى اساس رايح ما حد قلبك، ريحتك وسخة، ابطك منيك اخته، مستغليك ذول الميليشيات. زعيم وما زعيم، عير بامك وعير بمذهبك وعير بشرفك، خلوك تركض مثل الكلب. الف عير بكسها لامك ايدن، عير باخيتك وعير بعشيرتك وعير بشرفك، برطلة كلها راح تتفل عليك، وراح اطلع صورك. استلموا لي ايدن، استلموا لي ايدن. خوش ترجف من صفا، تخاف تقول لي اطلع برا وانشب. اخت التنيج عير باختك، اذا ما نيج لاختك انت نقص بالنقص، نقص بالنقص يا ايدن. مثل كم واحد نقص عايش هنا بمشيغن، ودي يجيب لي فلان فلان علان، انا صديق فلان. دقوم عير باصدقائك، دقوم عير بامهاتكم. شلون انتو شلون انتو ما ادري شلون اتفل عليكم يا طريق. ولد المنيشة يعني ورا الكاميرا اني، وبالكاميرا بالواقع بالمواقع. ايدن شوف ايدن، اذا ملكت لامك واختك وطلعت، اذا صفاء انت تخاف ترجف من صفاء، هو صفاء ترى فارغ. انا صفاء عباس سولف لي شلون كان ينيج وشلون هو نايج، ما ادري هو عنده 4 كلمات، هم كلهم خوات قهبه. عير بامك عباس على ام العلي هادي، هذا المجرم هسه طلعوني هذا يريد يسوون ميليشيات حتى يجيبوه. شلون ابو فلانشي وابو خلانشي راح يخلوه علي هادي وبصوته. هو علي هادي كان يقنبص وعقارشي ياخذ هدوم، وعلي هادي اذا ضربه ضربتين ثلاثة قاعدة، انا اعرف شلون قاعدة. وعير بشرفكم وعشايركم، عير بشرفكم. لك انت صفاء بن قحبه، اذا انت تثبت لي انت بني حسن، تحياتنا لبني حسن، اذا ما متبرين منك كان كل شيء ما اعرف. وشكو واحد خايس هنا بمشيغن، شكو واحد خايس بمشيغن يهمبل وهاي على اساس صفاء ولوقي مالتك مثل ايدن دنيتش الاختهم، حاخذ عليك انت اكثر. ايدن شباب صور ايدن واهله وهاي كلها يمي، خوش مثل ما من نشروا صور ستيفان وصعد ابو منير، صعد ابو منير ويا قصي وستيفان، خجل والله ستيفان خجل. ليش ابو منير تصعد تسكت ستيفان؟ ليش ما سكت كحيلان صار له سنة؟ ليش ما سكتت عالم؟ سكت ستيفان اللي على اساس يعني ملخوت ملخ، ليش؟ دمعتي والله تنزل وتحترق على هالنذالة والنقوصية اللي موجودة بكم. ما ادري هي طشة خو ما طشة، لو تحكي شاهد حق لو انشب انشب واسكت. لو هذا الاخ كيفن عباله انا جاي يمه ومتحارش بيه وافتح بيه بث حتى يطش، بس هو واحد نقص خايس، هو اللي طلع صورة اهله وناسه وقرايبه دزهم الصفا دا يصير لوقي. هاي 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 ركز لي على هاي البعبوصة، هو اللي نشر صور وكذا. شعي يعني انا انشر صور والله ما دا الصور الواحد ولا قايل لهم افتح بث بشخص، والله العظيم وروح لامي خرب بشرفي اذا انا مسويها. كل شوية واحد منبض علينا نعرف فلان وفلتان، بس ايدن اذا ما نيش اختك وامك وشكو واحد يطلع وراك؟ انت معلوماتك كلها انت وطالب هولندا الاخبل اللي شخطوه بوجهه 50 موز ضربوه بنفس الدقيقة. ولد ام الفعير، حاربتوني تريدون تسقطون وتريدون تأذون وتريدون تقتلون، وطيز مزلقته منا بينا يعطي عنواني على اساس يعطي رقمي. قاعد هنا بالكرفان، قاعد هنا يوميا، وواعدني وجهك. هسه بعد ماكو، بعد واعدني وما طلع، ما اذا نايم واعدني خرب شرفه لامي اللي هو اشرف من اهاليكم وعوائلكم، وشفنا صور اهاليكم اللي بوتوكس واللي خنارات واللي كحاب واللي بيوت ما الدعارة. ترى احنا عائلة مستورة ولد ناس، بس احنا ما نقدر نسكت. لو نموت وتمشي السالفة، لو ندوس على راسكم وتمشي السالفة. عيونه قوية. نشوف كذا شخص النبهة مرتين ثلاثة النبهة، واني مواعدة مثل ما اذاني الولد هذا صفاء، قلت له اذيك، بس قلبنا ما، بس اذا اريد اذيك اذيك مثل ما عندك عندنا. بشرفي ناس بالدولة وين ما تريد يخابروني ويحبوني ومعجبين ومتابعيني. الله وكيل، ضباط شو تريد رتبة موجودة، بس احنا ما نمشي بهاي الطريقة وبهاي السوالف والفضايح. اني ذولا ما يهموني. جرحتونا واديتونا وسقاقية، وعلى اساس عندك كم فلس وتقمز، وهاي ربك حرقه. ابوك صمته، اختك نيجه، ابوك صمته. والله ما عندي شغل عمل، لان انا متكئب وضايج كذا، بس اذا خليك بدماغي ابا اجي انت وقاعد وين ما تكون بيا قاعة، دول القاعات الخريه، اجي اصفتك راشدين ثلاثة واقول لك قوم قوم، وهي نهايتي ونهايتك. يعني لا تخليني اوصل لمرحلة انهيك وانا انتهي، اخليك تتلفت قوت. تجون وتطمطمون السوالف المكسرة بحجة الفقير، عير بأخته للفقير اللي يصعد على وطبه مرض خليه يموت من الجوع، ولا يصعد بهاي البسطية الخايسة العاهرة. زين لو لا؟ تسقيط بيها، تسقيط بالأعراض بصور، ماكو صور عراق يحجون بالعراقية، صور العراقية طلعت، بس شنو طلعت؟ صور المسيحيين. ويجي واحد ملقلق ملطلط عرضه سقط، مرته تحب البسطية تحب صفاء، يجي لواق حتى هو دي يصير احسن من صفاء، يجي يصير لوق، لو صمم لو اخته حتى يصير يقول انا صديقه، انا خابره، انا خابر، من خابره جاوبني. ملطلطين ملطلطين، ما تستاهلون الا ايش تأديبين تتأدبون. متعلميها، تعلمتوها مال جيلك. ليش شفتوا واحد يجي ويجي؟ تعال انت بامريكا يجي ويجي شنو كويس شر، ما عندي احد، جايب لي واحد من بيت فلان شي وخران شي ابو العيوره، واني من بيت زربه وخريه. دين يجيك دي تتسبح علي، اذا تتسبح علي اختك نيجي وحدي، واذا اريد اخابر خابر 18 20 هسه اذا خابر بهذا التليفون اتراهن وياكم باش راح يدخلون لنا، بس اعطي عاص. تريدون نسويها؟ اذا اسويها يعني هسه اثبت لكم حتى ابوقك هوا. كرفان وخلي ما عنده اصل وما عنده فصل. اي ما عندي لا اصل ولا فصل، ماشي. انا اعلمك، انا اعلمك وعارب امك حيلان. خلي يجي واحد يواجهني اذا تفل بنص، اذا يدافع عنك حيلان يصعد وياي التفل بنص قصته. حيلان منو؟ تسوي لنا اياها شخصية منو؟ صفاء ما اعرف منو سواني، بس سواني كل سخته. خو ما يهين البشر والعالم والمسيحيين واهل الرمادي وبالتليفون يقول لي شروقيه وشروقيه، عبالاني يعني مفهمه غير الموضوع. انا من دخلت هاي الخياسه يوم مسوي نفسي شيعي، يوم مسوي نفسي حتى اخذ منهم الكلام. ذولا مو عراقيين، نكسين، واحد عاقد علاق. زين لو النقص ذاك اللاخ مكرر وما مكرر يطمطمون له يا ابو، مو هذا سب الحسين خوات القحبه وضاح. لا وضاح خافني على وضاح، دقوموا ولد القحبه عير بشرفكم. لا مو هذا اعتذر وذاك ما دقوموا ولد، ترى اديانكم ادشش ادشش من طيازتكم. شكو واحد اما قحبه وما اعرف منو هسه قام يحكي بالاديان، دقوموا بالله يعني تعالوا كتلوني. يا دين يا ديانة انتو ولد قحبة وتنيتشون يا دين، هي ما تيك توك، هي ما ال social media والدم الفعير. بربر حضروا اياها من خلي حضرها، ما اعرف هسه موجودة والله. لا حضرها الف عير وكل سخيتك ملكة اشوفها حتى احضرها. انتوا طولتوا. خلينا نشوف هاي الدايح. طولتوا شو اسمه؟ كبرتوها عرضتوها ايش دعوة؟ انت اكو كم واحد مصمم مدى احبه بس هيك مدى جرعة يصمم ملوك يوم لطلط. نجبيش بنت الداحة انت عاهرة. يلا ملازم كس اختك. اوف البربر عير قصة خطبة. من هسه قلت لكم اللي ينزل فيديو على بربر انا اسوي له حظر. خوش شباب بلا زحمة، يعني انتو كبرتوا راسه هي فت خندرة. وحتى قصي وما قصي ليش ما تطلعون سوالف القصي؟ قصي يعني مو صعدته وسويته ويا شو اسمه؟ باعني، واللي يبيعني انتو ما اعرف انتو يمكم. باعني راح يلعب جولة وسوي له جزء. صوفي خلي خابرك صوفي دقيقة.